السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مكافح الشبهات. يلا نكمل. إخواني وأخواتي مشاهدي ومشاهدات قناة مكافح الشبهات، وأهلا وسهلا بكم مع حلقة جديدة بعنوان من قتل محمد بأبي هو. أصلا حقيقة كمان شيء سبب من تسوية الحلقة. أول شيء هذا المتنصر رشيد حمامي تابعته، يطرح طرح حلو صراحة والله. أنا نصيحة مني لك بقول والله تابع شوفهم طروحاته والله ما بيه شيء، بس لا تتابع شوفهم طروحاته والله شلون من السنة ويفضحهم من كتبهم همين والله. هذا بعدين بس انتظروني، هسه قاعد انزل سلسلة كتاب صحيح البخاري، بس انتظروني اذا ما اسوي سلسلة كاملة والحسين نفضحهم ونفضح حتى دينهم. من قتل محمد أمي عليه الصلاة والسلام. حلقة النهاردة جميلة ولطيفة، هنرد بيها ردود صارمة ومخيفة بالأسلحة الفتاكة والخفيفة على الشبهات السخيفة بطريقتنا الرائعة والظريفة. ما شاء الله قافية ماكو مثلها. ها ما شاء الله ماكو. ما انا اشوف شيخ وهابي او شيخ سني او شيخ سلفي او ماتوريدي او صوفي حلقة خفيفة ما ادري هم القافية شنو سالفتهم. يلا خلينا نكمل. اني بيهم يعني عجيبة هاي القافية. يعني والله انا اتعجب لكم، يعني هم قوافيهم ما ادري شلون. يلا هسه نكمل. عفوا من هذا اشعار. رشيد حمامي أشهر هارب من المناظرات في القرن ال21، وأشهر من تهرب من مناظرة الدكتور منقذ الصقار. حاول يطعن في مصداقية الرسول صلى الله عليه وسلم وصدق نبوته عليه الصلاة والسلام. فسنسمع ماذا يقول رشيد ثم نرد عليه بإذن الله. بس أولا هخلي رشيد يعرض لكم دليل واضح من القبة فقال أيها الناس انصرفوا فإن الله قد لف. الرسول عليه الصلاة والسلام لما نزلت الآية والله يعصمك من الناس يضحك أدعو وقال لهم أيها الناس انصرفوا فقد عصمني الله. بالله عليكم هل يوجد شخص صح نثبت لك بالدليل القرآني ما يقبل غلط. حول هذا بس أوضح لي قصة يونس وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. لماذا لم يذكر العدد بدقة وإنما بالتقريب اللي هو أي ويزيدون عن 100,000؟ أو هنا من العلماء من قال إنها للتخيير، ومنهم من قال هي للإضراب ومعناها بل يزيدون. والأقرب من هذه الأقوال أن أو هنا للتأكيد، يعني أفإن مات أو قتل بل قتل. يلا هسه خلينا نجاوب. منو اللي قتل الرسول؟ يلا منو هسه أتحدى أبو عمر الباحث هذا الوهابي الناصبي يرد عليه. يلا هسه نطلع هسه الروايات. هاي شوفهم الدرر السنية شرح الحديث. لددنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في مرضه فأشار أن لا تلدوني كراهية المريض للدواء، فقلنا أفارق لا يبقى أحد منكم إلا العباس فإنه لم يشهدكن. الله أكبر. إن أبا بكر أقبل قبل النبي وهو ميت، وقالت عائشة لددناه في مرضه فجعل عن أبو بكر قال لددنا رسول الله في البيت، وقالت عائشة لددناه في مرضه فجعل يشير إلينا أن لا تلدوني في مرضه فجعل يشير إلينا لا تلدوني فقلنا كراهية المريض للدواء. فلما قال الله ألم أنهكم أن تلدوني كراهية المريض للدواء، فقال لا يبقى في البيت أحد ابن عباس المحدث عائشة المحدث البخاري عالم سلم بشر يجري عليهم ويجري على البشر من الصحة والمرض والموت. وهذا الحديث يحكي عن عبد الله بن عباس وأم المؤمنين رضي الله عنهم من أبا بكر. المهم هسه نكمل بالحديث. اسمحوا لي. الله يجعل عليه ما يجعل على البشر والصحة والمرض والموت والحياة، وأنه غير أن الله أكرمه وشرفه بالنبوة. وهذا الحديث يحكي عن عباس وأم المؤمنين رضي الله عنه قبل موت النبي وهو ميت بعد أن كشفت وجهه وأكتب عليه فقبل. هذا المهم احنا أخذنا موضع الشاهد. هسه يا مكافح الشبهات يا مكافح الخروبات أشار عليهم أن لا تلدوني. بالله ايش حطونا من أكل؟ بس اثنين ما سألنا الواحد ايش حطونا. الرسول شلون مات؟ وهسه هاي صفحة سنية. أبو بكر الزنديق يقولون رضي الله عنه. الآن هسه شنو بالله بس هاي الافتهم الآن. شنو موقفكم الآن لكل من يتابع المقطع؟